اهلا بنات، وجبت لكم اختي الجديد، اختي الجديد اختي في طرز الحساب اخر اختي ما كاين شي حاجة qualité، شي حاجة واعرة. شوفوا البنات اختي عند وفاء اللي كاينه في قصاريه الحياني. شوفوا لي اختي الطرز كي داير، اختي الطرز ديال الحساب كي داير، وريهم لكم ايمات. شوفوا لي اختي الطرز كي داير. ها انتم اختي المقبلات على الزواج، النفيسات، المهمات اللي غادية اختي للعمرة، وتا اختي اللي في دارها علاش اختي ما تخيطوش وتلبسوا اختي. ها انتم البنات كتبغيو بحال هاد القفيطنات هادو اللي مطروزين بطرز الحساب، ولكن كتلقاو الثوب عيان وما كتلقاوش على قدكم. ها انتم البنات الكريب شي حاجة واعرة، الثوب راه الكريب شي حاجة top. بالنسبة للخدمة راه ما نهضروش عليها. بالنسبة للبنات هذا راه القفطان، شوفوا لي الموديل كي داير، وريهم السروال والسروال البنات، وعنده حتى الطابليه ديالو الزاره. درتو السروال حيت مولاتو ما بغاتوش، هذا راه مولاتو ما بغاتوش مقزب، بغاتو السروال هكا طويل، وعنده البنات حتى الطابليه ديالو غير باقا ما واجداش. داكشي علاش هذا راه بالطابليه ديالو هكا بالزاره ديالو اختي اللي بغاو يشقاو. المهم البنات غنخلي لكم النمرة ديال الخياطة هنا، وغنخلي لكم العنوان هنا في الاخر ديال الفيديو. المهم اللي بغات شي حاجة، اي حاجة بغاتها، راه دخلوا الفيديوهات القدام، راه قلبوا، راه غتلقاو عبايات شي حاجة واعرة، غتلقاو البنات القنيضرات، غتلقاو داكشي واعر البنات واعر. المهم البنات غنخلي لكم العنوان في الاخر ديال الفيديو.